السلام البنات، اليوم ان شاء الله غنديرو بيتزا. غنحتاجو بصله مشنفه مع شوية الملح، الابزار، شوية ديال الزعتره، شوية زيت العود. غادي نشحرهم مزيان. من بعد كندير فلفله حتى هي الوان، كندير لها نفس الحكايه، شوية الملح والابزار، شوية زعتره، شوية الزيت. كنخليهم حتى كيتشحروا مزيان. غادي ناخذ حتى مطيشه، غادي ندير فيها نفس العطريه. وكنوجد العجين ديال البيتزا. غنحتاج زلافه ديال الفورص، نص زلافه ديال الفينو، معلقه ديال زيت العود، شوية ديال الزعتره، معلقه كبيرة ديال معلقه ديال الخميره، معلقه صغيرة، وشوية الماء دافي. صافي، وكنبقاو ندلكو فيها مزيان. من بعد ما دلكتها كنخليها ترتاح. الصراحة كتجي عجينه غزاله ورطبه، احسن ما اللي كدار فيها الحليب. هذه ما كنديرش فيها الحليب وكتجي غزاله. كنتمنى تجربوها. كنسرحها من بعد كنتقبها شي لاطه تكون مدهونه بالزيت. غندهن la sauce tomate اللي درت. كندير البصله، بعد غندير حتى فلفله اللي صوتيت. غندير زيتون مقطع، وغنضيف الطون ولا اللي كان عندكم، سواء كفته او اللي كان. ومن بعد غندير الفرماج. انا الصراحة هاد البنات هاد الفرماج اللي درت ما عجبنيش، ما جاش معلك. بعد دخلتها الفران. وخرجتها غادي نقطعها، كتجي غزاله الصراحة، ما تشبعوش منها. كنتمنى تجربوها وما تنساونيش من like و partage.